السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ هانيين؟ كنتمنى الله تكونوا على خير وبخير وفي صحة جيدة. مرحبا بكم معايا البنات في هذه الوصفة. هذه الوصفة البنات غادي نديرها معكم خفا زربا كما كنقولوا، ديال اخر دقيقة طاحت في بالي وقلت علاش ما نشاركهاش معكم. البنات عندي noix de coco، غادي ندير معكم حلوة العيد اللي ما كطيبش البنات، كتجي سهلة وبسيطة بزاف البنات. هنا عندي noix de coco، هنا عندي le Nestlé، وهنا عندي ال noisettes البنات، ال noisettes اللي انا حمرتهم في الفران وحيت لهم الجلدة ديالهم. بالنسبة لل noisettes البنات، اللي بغى يدير اللوز، اللي بغى يدير الكركاع، اللي اي مكسرات عندكم تقدروا ديروهم. هنا غادي نعبر واحد شوية ديال noix de coco، غندير 250 غرام، ندير معكم 250 غرام. كتجي هذه الحلوة رائعة رائعة البنات، Nestlé وسهلة وكتوصل كتوجد بسرعة. صافي هنا غادي نخوي عليها Nestlé. اختاروا شي noix de coco يكون زوين، ما يكونش ناشف وما يكونش غليظ من الاحسن. صافي وغادي نخلط هاد Nestlé مع noix de coco. صافي البنات، في 250 غرام ديال ال noix de coco خدا ليا حك ديال Nestlé كامل. هنا وجدت الكويغطات ديالي اللي غادي ندير فيهم الحلوة. صافي وكناخذ واحد شوية ديال هذا الخليط اللي درت. نتوما على حسب، الا بغيتوهم كبار ولا بغيتوهم صغار على حسب الرغبة. صافي البنات، وغادي ندير ليهم حفيره من الوسط وغادي ندير فيهم هذيك ال noisette هربت. صافي وغادي نغطيها، هادشي اللي كاين، وغادي نلويها بهذا الشكل هذا. وغادي نديرها في ال noix de coco انا اللي وجدت هنا كما كنقولوا، غادي نمرمدها في ال noix de coco. صافي هادشي اللي كاين، وغادي نحطها في الكويغطات ديالي. كتجي ساهله وكتجي رائعة البنات، هاد الحلوة كتجي غزاله. نعاود معكم واحد الوحيدة. كما قلت لكم ال noisettes تقدروا تعوضوه باي حاجة نتوما بغيتوها واي حاجة عندكم في الدار، غير هما الا درتو اللوز ولا البنات تقدروا تسلقوه وتقليوه ولا تحمروه في الفران، باش فاش كناكلو هذيك الحليوه ال noisettes ولا الكركاع ولا حتى الكركاع ديروه في الفران، حمروه واحد شوية، يكون هذاك ال croquant فيه كيجي زوين. ما ديروهمش خضرين، كيجيو مقرملين. يا سلام مع noix de coco Nestlé، صدقوني هاد الحليوه كتجي خطيرة. غادي نسالي معكم ونرجع معكم عن سالي، وغنرجع معكم في صحن التقديم. هذا هو الشكل النهائي البنات ديال الحليوه اللي وجدت معكم اليوم، ساهله ماهله والمذاق رائع البنات بداك noix de coco Nestlé. وكما شفتوا معايا درت الوسط la noisette. هادشي اللي كاين. كنتمنى من الله الوصفة تكون عجبتكم البنات، وكما العادة الا عجبتكم ما تبخلوش عليا بواحد ال like commentaire. كنقول لكم عواشر مبروكه وعيد مبارك سعيد، وكل عام وانتم بالف خير ان شاء الله يا ربي. السلام عليكم والى وصفه قادمة. سلامه.